يقول ولد عدها بكربلة تخبرونها، ماتت امهم خلهم يشيعونها. تظنين الوجود حين ما بينك وبينك، دونك رقبتي امدها بزود ايماني ويقيني. ادري تشوف سكنه وزينب على شفاي، وما ابوسك اخاف من العلم يوقع. الله. قوم افتح ضريحك لا تمت شفين، حتى اقطع جفوفه واشبق المضجع. الله. بعضهم صور الطف ذله لاهل البيت برواية والسند للشمر مرجح. حال غير الله. جفك حد حد ركبني ركبني الهودج، لو خصمك حد ركبني. الله. اخوك ممدد بهيئة 1000 بيت و900 وصفك البيت ضربة. وانت اول صباح الخير موش بخير، السهم واصل الحرف النون مال اسمك. راح ابو الروح الحنينه. المنبر الطف يظل شامخ اسس زين العباد، احنا شيعة علي الخلص نحمل مروة وعناد. السلام على تلك الدماء التي سالت فأخضرت الأرض وأينعت الثمار.